وقبل شوي فاتحة live عم بتهدديني باسم امي. انا بعرف شو هددك، انا بعرف شو هددك. خلص الكلام لهون، حدا بده يحكي ابوه يحاكيني ابقى. تمام؟ خلص الموضوع ورب العزة. هي سجلوا لي هذا الفيديو ونزلوه، سجلوه لنزلوه شان بكره اذا طلعتوا حكيت ما تقولوا يا طارق ما بيصير. كلمة واحدة بتنذكر عني مطلع كل شيء علنا علنا. عمطم عمطم. خلصنا. يلا يلا. واي واحد بيقعد بيقول عم بتهدد وما عم بتهدد، لا حبيبي لا حبيبي، انا بدي اثبت بس، عرفت؟ بدي اثبت. طلعت ما لي علاقة بالموضوع، انا 3 اشهر صار مو محاكيهم، 4 اشهر، شهر مو مقرب صوبهم وشايل ال follow عنا وحاظره حتى على التيك توك من قبل. تيجي اول ما اتخانق مع وائل حطت اسمي، عملت فتنة، قلبت العالم علي، انا سبب تراكم، انا سبب خرابهم. لك احكي لهم، انا هلا مستحي احكي السبب، احكي لهم ليش طارق، انه طارق بس، يعني رح ورجيكي طارق، رح ورجيكي طارق علقت.